السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيت وجبت لكم وصفه بزاف بنينه، roulé دجاج بطاطا في الكوشة. تبعوني نوري لكم طريقه التحضير بالتفصيل. لهنايا عندي ملح، عندي توم بودره، كمون، فلفل كحل وقارص. في récipient جبت سكالوب تاعي، حطيت فوقو les épices، الملح، في توم بودره، كمون وفلفل كحل، ودرت عليه شوية قارص. خلطتهم مليح وخليتهم واحد 10 دقائق حتى يدخلوا لي هذوك les épices مليح في الدجاج تاعي. لهنا نروحو نديرو بطاطا كوشة. عندنا العسل، عندنا زعترة، عندنا رند، عندنا توم، عندنا كمون، عندنا الملح، فلفل الكحل، 2 مغارف ولا 3 مغارف زيت ومغرفه la moutarde. لهنايا في récipient البطاطا تاعي درت لها الكمون، زعترة، العسل، درت لها 3 مغارف زيت ودرت لها الثوم ودرت لها العسل، يعني درت كامل المقادير اللي قلت لكم عليهم. ومن بعد خلطتها مليح، دخلت كامل هذيك les épices و la moutarde في البطاطا تاعي. لهنا جبت سنيوه، حطيت فوقها sachet تاع اللي تدخل في ال four، درت البطاطا تاعي كامل وصوالح اللي درتهم كامل درتهم داخل ال sachet هذه، وربطتها ودخلتها لل four تاعي الطيب. ما تخافوهاش، بلا ما بلا والو الطيب. لهنا تقبتها باش تخرج النفس برك. لهنايا نجيو نديرو ال roulé تاعنا. هنايا عندنا فرينه، البيض و la chapelure والطرشي. جبت tranche تاع سكالوب تاعي، درت فوقها الطرشي، درت فوقها الفرماج، درت فوقها fromage râpé، وبديت نلوي فيها كيما راكم تشوفوا. لهنايا لويتها مليح ومن بعد درت لها cure-dent باش ما تتفتحليش في المقله كيما راكم تشوفوا لهنايا. يعني تبعوني خطوة بخطوة وراكم رايحين تنجحوا باذن الله. كما كنتو تشوفوا لهنايا، نزيد نعاود ندير معكم واحدة اخرى. درت فوقها طرشي، fromage و fromage râpé، ولويتها روليتها ودرت لها ربطها ب cure-dent باش ما تتفتحليش في المقله كي نكون نقلي فيها. يعني صراحة ولا غير يجي بزاف بنين. لهنايا نرمدها لكم نرمدوه في الفرينة. اول حاجة نديروا له الفرينة، نرمدوه مليح في الفرينة، ومن بعد نرمدوه في البيض، ومن بعد نديروا له la chapelure. ديروا له هكا باش ما يطير فيكم الزيت ما والو. هنايا في مقلة درت الزيت، درت مغرفه تاع زبدة، خليته سخن لي شوية وحبيت نحط في ال roulé تاعي. لهنا النار نقصوا لها ماشي تزيدوا لها باش يطيب لكم مليح من الداخل كما تشوفوها بليك. لهنايا ال plat تاعي انا طاب. انايا ما حمرتو شوية بزاف، نتوما ما تحبوا تحمروه شوية، تحبوا يعني كيما حبيتو نتوما وكيفاش تحبوا تاكلوه. وهاي لك البطاطا تاعي جات بنينه بزاف، يعني ال plat هذا ولا غير بزاف بنين. انا هنا درتو مع la soupe، وانتوما كيما تحبوا. يعني ال plat هذا شوفوا تحبوا تقدموه هكا مع فريت كيما درت انايا. شوفوا هاي لك، شوفوا كيفاش طايبه، طايبه زبدة. تحبوا ديروهم في شلاضه، تحبوا ديروه تقدموه مع مايونيز، مع sauce fromage، تحبوا ديروه في كاش la sauce هكا. انا ماما دارتو بطاجين زيتون، جا بزاف بنين. احنا كيما كنتو دوك ما عليا نقول لكم جربوا الوصفة وخلوا لي رايكم في التعليقات، وسلام.